يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما. السلام عليكم شباب، طبعا اليوم وياكم احمد من قناة عراقي جيمر. اليوم جايب لكم فيديو جديد ولعبة جديدة، رابطة بالوصف، لا تنسون تحملونها. اللعبة تستاهل، graphics ها عالي، بس شي واحد يجوز انتم ما تقدرون تحملونها لان شوية تاخذ من يمكم مساحة. اللعبة بيها تحالف وبيها كل شي، يعني تحالف مثل ال clan تقدر تنضم له وتحكي بيه ويا الموجودين بال clan. okay يا شباب، اللعبة تستاهل التحميل، حيل عجبتني. تقدر تطور اسلحتك، دروعة بيها، بيها قلعة تحط لها حراس، يعني تجيب لها حراس تحط لها تحمي قلعتك. لعبة يعني تستاهل التحميل، انصحكم تحملونها. شكرا يا شباب على الدعم المتواصل مالكم والدعم الخرافي، اشكركم. واي لعبة تريدون انزلها اكتبوا لي اياها بالتعليقات. زائدا انه راح ابدي انزل حلقتين باليوم. اجازيكم شكرا لان نزلتوا لي، وصلتوني 70 مشترك، فبمناسبة وصولنا 70 مشترك راح ابدي بشهر رمضان نزل حلقتين باليوم. بس نصل 100 مشترك انزل 3 حلقات باليوم، وكل ما ازيد 50 فوق 100 راح ازيد عدد الحلقات. okay يا شباب، اما بالنسبة لورا رمضان فما راح اقدر هيك اظل انزل حلقات هواي، فد 5 حلقات ان شاء الله اذا صعد عدد المشتركين عندنا. هي انزل حلقة واحدة باليوم لان ورا رمضان راح يصير عندي شغل هواي هواي، ما اقول لكم بيها هسه. ورا رمضان من كل شي بوقته حلو، فاقول لكم شنو الشغل ان شاء الله. المهم يا شباب، ف اكو شباب جاي يعلقولي بالتعليقات يقولون صوت المقاطع ناصي. اني اقول لك ليش، اني جاي احط اغنية للمقطع، اذا ما يعجبكم ما احط اغاني فعادي اظل احكي، اكيد صوتي راح يطلع اوضح. وشيكولي اخاف حتى انه بعد ما حطيت اغاني بعد اذا صوتي ناصي حتى اشتري مايك، يعني صوت من الجهاز او الصوت انه اني ما جاي احكي بصوت عالي، واحدة من الاثنين. ف اشيك ان شاء الله. يا شباب، اكو ولد طلب مني Clash Royale، فبعد هالحلقة راح انزل Clash Royale. اما بالنسبة لسلسلة جيل الطيبين ما نزلت عليها ولا حلقة. اليوم ان شاء الله راح اروح انزل العاب، لان اني انتظرتكم ما نزلت العاب، انتظرتكم انتو شوف شو تريدون من العاب انزلكم، بس ما حد علق، فاني راح انزل الالعاب اللي اني اريدهن. وبعدها ان شاء الله اكتبوا لي اي لعبة تريدون ننزلها، راح اخذ الجهاز وارجع انزل فوق ذني الالعاب اللي عندي. طبعا راح انزل اكريتوس و San Andreas و Crash، ويجوز انزل سيارات وما ادري بعد ذني الالعاب القديمة، Call of Duty، يعني الالعاب اللي من كنا صغار نلعبها، مثلا Medal راح انزلها، يعني هاي الالعاب Black. فيجوز اليوم انزلكم اول حلقة من سلسلة جيل الطيبين. طبعا سلسلة جيل الطيبين ما لها علاقة بالفيديوهات العادية اللي انا انزلها، يعني انزل لكم مقطعين باليوم، بس سلسلة جيل الطيبين ذيك السلسلة بوحدة، يعني اذا نزل عليها حلقتين يعني انزل 4 حلقات باليوم، ذيك سلسلة بوحدها، فما ادمجها وياي السلسلة اللي انا جاي مال العاب اندرويد وهاي، فذيك سلسلة بوحدها. وجوز ما انزل تنزيل يومي بيها، يجوز انزل تنزيل اسبوعي، فقل لكم ذيك السلسلة بوحدة، يعني ما ادري بعد اشوف جدولي. طبعا ورا رمضان عندي شغل هواي، وبس نخلص رمضان راح اقول لكم شنو شغل ورا العيد. المهم يا شباب، فالبارحة اني بثيت اكو هواي ولد طوني لو خيروك، ما قدرت اصور اليوم بصراحة، لان البارحة بثيت بوقت السحور وسديت البث، بس سحرت ونمت، فاني اليوم صايم ما قدرت انزل الحلقة اليوم لان ما مسوي التحديات. فاليوم ان شاء الله بالليل اسوي التحديات، لان عندي التحديات هواي، مثلا اكل بصل اكل ثوم، انا ما اقدر اكل لان صايم حاليا ما اقدر. ف ان شاء الله انزل لكم الحلقة بالليل. فقلت لكم يا شباب انه MC5 راح اظل انزل، و Clash of Clans و Clash Royale وذن الالعاب. واريدكم تكتبوا لي يا نوع لابتوب مضبوط حتى اشتريه. انا هسه عندي Lenovo، بس مكان الاقراص مالته عطل، ما ادري ليش، قالوا لي بيه فيروسات، ما ادري شلون، بس انا اريد ابدله. بس اني اكو نوعين عجباتني، وانتو الانواع الحلوة تعرفونها مال gaming اكتبوا لي على مود اشيكه. اكو نوعين، هم اكتبوا لي رايكم بيهن، اللي هن HP، وكان اسمه الثاني نسيت، هي بس كان HP، و هاي الثاني نسيت اسمه، خرا. المهم، اريد اشتري، الاكثر اخذ HP، لان بصراحة حاسبة تستاهل انه واحد يشتريها. طبعا راح اشتري لابتوب، لان بصراحة كنت مفكر بالحاسبة، بس الحاسبة شغلتها شوية صعبة، انك تعال وما تقدر تتحركها، وهاي اللابتوب اسهل، تتحرك فيه من هنا لهنا وهاي كيفك. مثلا ما يعجبك تقعد على الكرسي، تقدر انت ومتمدد تلعب بيه وكيفك، بعد لابتوب تحرك. طبعا اكو واحد معلق كاتب اني مضغوط منك وانا انطيك dislike ات. بس اقول لك شيء، انت ليش يعني تعطيني dislike ات؟ ما يعجبك محتواي؟ قل لي ليش، شنو اللي ما يعجبك بمحتواي، حتى يجوز انه انت تنطيني فكرة اقدر اعدل عليها بالقناة. ويا شباب، كلكم اكتبوا بالتعليقات، انا جاي اقرا كل التعليقات، واكثر التعليقات جاي انطيها like. فاريد منكم انه التعليقات مالتكم كلها تكتبون بيها ليش، يعني مثلا شنو اللي ما يعجبك بالقناة؟ هل اسلوبي بالحكي؟ هل انه لان انا احط اغنية ما ابغى احكي؟ هل لانه ما تعجبكم العاب ال Android؟ يعني اكتبوا لي بالتعليقات بالتفصيل كل شيء، شنو اللي ما يعجبك، ليش ما اصور face cam بالالعاب. اذا تحبون اصور لكم face cam بالالعاب فاصور، بس اكتبوا لي بالتعليقات، التعليقات كلها اقراها شلع قلع، حتى من جاي بث على الفيسبوك جاي اقرا كل التعليقات وارد. يعني هواي ولد، وشكرا على دعمكم الخرافي. والله يا شباب انا ما احسبكم مشتركين، والله احسبكم اخوة كلكم، وما يعني ما عندي فرق بينكم ولا فرق سني وشيعي، ما عندي طائفية يعني ابد. اريد دعمكم، استمروا تدعموني هيك، ان شاء الله راح تصعد القناة، وكل ما صعدت القناة كل ما راح يزيد التفاعل بيها، راح انا اقوم اتفاعل وياكم، انشر مقاطع اكثر. كل ما زاد التفاعل بالقناة راح يعني اجدد بالقناة اكثر. حاليا يعني انا احس انه ما جاي اجدد بالقناة هواي، لان بصراحة ما ادري بعد. فكل ما يزيد تفاعلكم راح يزيد عندي يعني اندفع انه اسوي اكثر من هذا المقاطع. طبعا كنت مسوي غرفة فوق او اسوي set up، بس بعدين ما عفتها، ما سويت set up، لان بصراحة بوقت الامتحانات وصلت 47 مشترك، وقف الدعم بالقناة، يعني قمت انشر حتى مشاهدات ماكو، فال set up وقفته. يعني هسه نص set up عندي فوق، بس قلت ما اكمله، يجوز انا اترك اليوتيوب، لان بصراحة كنت ضايج لان ماكو دعم، انشر يوميا وماكو اي واحد يعلق ولا اي مشاهدات ولا كل شي، ولا like ولا dislike ولا. فبوقت الامتحانات ما كان اكو احد، فقررت اني اسد القناة بوقتها، بس بعدين قلت لا، و ما ادري بعد. فاذا شفت اكو تفاعل بالقناة وزادت عدد المشتركين راح اشتري هواي وابدا اطور بالقناة. يعني انا حاليا كل شي ما يعني ما مشتري. اللابتوب عود انزل وعطل مكان الاقراص، فراح ابدل اللابتوب. يعني انا اقول لكم اللي اشتريت اول شي، اذا صعدت القناة راح اجيب شاشة بلازما. حاليا نحن عندنا وحدة بالبيت، بس ديك للعائلة فما استخدمها. بس اذا صعدت القناة راح اشتري شاشة بلازما. وراح اشتري Play 4 على الاكثر ويا اللابتوب، وراح اجيب مايك واطور بالقناة. شباب، اكو اريد طلب من يمكم، اللي يعرف يسوي intro 3D. اللي ما يعرف شلون 3D، يعني مثل مال Bus Stop ومال احمد AR، هذا ال intro المتحرك ال 3D. اللي يعرف يسوي intro 3D فخليه يكتب لي بالتعليقات على مود اتواصل وياه، لان بصراحة اريد intro، صار لي هواية اريد intro كذا. جاي يسوونه على اللابتوب، واللابتوب مالتي مثل ما قلت لكم حاليا اخو العطلان، فما اقدر استخدمه هواي، يعني لي ورا العيد. فاريد intro يمشيني لي ورا العيد. ورا العيد ان شاء الله انا راح اسوي واحد بنفسي، راح اسويه مختلف عن كل الانتروات، بس اريد intro حاليا يعني امشي بيه نفسي. وذاك ال intro اللي قلت لكم راح اسويه ورا العيد راح اصنعه كله بنفسي، يعني بحيث اول مرة يظهر، يعني ماكو حتى على اليوتيوب، اظل اصمم بيه، okay. اما بالنسبة ل Clash Royale، Clash Royale يا شباب، شنو ما جاي يخليني انزل هواي Clash Royale؟ بصراحة يا شباب، تشكيلتي كل ما اسوي تشكيلة جاي يهجمون علي يخسروني. ليش؟ لان هم عندهم legendary، اني ما عندي legendary. فاحاول قدر الامكان انزل لكم حلقات، واني ما سحب على اللعبة هواي، بس هيج ساحب، اسحب عليها يومين ثلاثة وادخل لها مرة، يعني انتظر ينطون legendary، بس ماكو legendary. المهم يا شباب، هنا نكون وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسوا تدعموني ب like واشتراك وتعلقوا لي، ومع السلامة.